كل ام لازم تصاحب بنتها كويس جدا، كل ام لازم تطبطب على بنتها كويس قوي، لازم تاخدها في حضنها. البنت بتبقى محتاجه حضن ومحتاجه يعني تبقى عايزه رقابه جامده جدا، عايزه رقابه بشده، وفي نفس الوقت عايزه رقابه بحنيه. يعني ما ينفعش ان انت تشدي عليها قوي وتبقي عنيفه معاها، وفي نفس الوقت عايزه ان انت تبقى عينك على طول في وسط راسك. لازم تعرفي بتصاحب مين، بتكلم مين، مين صحابها، مين اللي ينفع تمشي معاه ومين اللي ما تنفعش تمشي معاه. خلي بالك من الموضوع ده جدا، وخصوصا كمان البنات اللي بيبقوا في اعدادي وبيبقوا في ثانوي. اكتر مرحله صعبه المرحلتين دول. لازم تخلي بالك قوي قوي من زمايل بناتك، تركزي قوي قوي عليهم، ايه اللي ينفع وايه اللي ما ينفعش، وانت اسمعي كلام ماما كويس جدا، لان ماما شايفه اللي انت مش شايفاه. وماما عمرها في حياتها ما هتقولك على حاجه يعني ان دي غلط وهي هتبقى صح. ماما مرت بمواقف كتيره جدا في حياتها، وماما شافت حاجات كتيره جدا في حياتها. فاسمعي كلام ماما وطيعي ماما في اللي هي تقولهولك، وصاحبي ماما وقولي لها اسرارك اكتر ما تصاحبي صاحبتك. ماما عمرها في حياتها ما هتفضحك ولا هتضرك في اي حاجه. بالعكس، ماما لما تيجي تعملي حاجه غلط هتنصحك باللي انت المفروض تعمليه، مش هتفضحك وسط زمايلك زي ما كتير من زمايلكم بيعملوا الكلام ده. انا رسائل كتيره جدا بتجيلي من بنات في ثانوي، ان بيبقى معتمده على صاحبتي وبحكي لها كل حاجه وهي بتجاريني وبتقول لي اه تمام صح اه تمام صح، وفي الاخر بصحى على مصيبه. فليه انا صاحب واحده صاحبتي وهي اصلا زيها زيي ويمكن اقل مني؟ لا، انا صاحب مامتي اللي تبقى اكبر مني، احكي لها اللي حصل وتقولي اللي انا عملته ده صح ولا غلط. ولو انت خايفه تحكي لماما، لا ما تخافيش يا حبيبتي، انت مع الوقت مره واتنين وتلاته لما تحكي لها وهي تحس ان انت فعلا مصاحبوها، عمرها ما هتضربك. بس لما تعرف حاجه من بره، من زمايلك او من جيراننا او من اي حد، تعرف اي حاجه انت عملتيها غلط من بره، طبيعي هتضربك. بس انت لما تيجي تعترفي لها، عمرها في حياتها ما هتضربك، بالعكس، دي هتدلك على الصح وعلى الغلط واللي يتعمل واللي ما يتعملش. محدش في الدنيا دي كلها هيدلك على الصح واللي انت المفروض تعمليه غير مامتك وباباكي بس. فبلاش تفضفضي وتحكي وتصاحبي ناس ملهمش اي لازمه، وفعلا في الاخر بيضروكي للغلط وبيلبسوكي في حيطه. فحاولي تنقي اصحابك، ولو مش هتصاحبي صاحبي ماما، افضل حاجه ممكن تصاحبيها في الدنيا دي كلها.